يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم
يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام
أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام. أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب
يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا الله يا الله يا الله يا الله يا رب يا رب يا رب يا رب يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام أسألك باسمك العظيم الأعظم أن ترزقني رزقا حلالا طيبا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا نافع يا رافع يا حي يا قيوم أنت يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين